صباح الهدوء والجوهر. لكل روح تبحث عن السكينة وسط ضجيج الأفكار. كتاب اليوم هو خريطة طريق بيولوجية لواحد من أكبر تحديات عصرنا: القلق. في إعادة توصيل الدماغ Rewire Your Anxious Brain، سنغوص عميقاً في كواليس عقلك لنكتشف لماذا نشعر بالخوف دون سبب واضح، وكيف تتحكم غدة صغيرة بحجم حبة اللوز في مشاعرنا وقراراتنا. اليوم لن نكتفي بفهم القلق، بل سنتعلم لغة الدماغ لنعيد برمجته من جديد. سنقسم رحلتنا إلى 6 محطات أساسية، ننتقل فيها من دهاليز القشرة المخية إلى أعماق اللوزة الدماغية، لنصل في النهاية إلى الهدوء الذي يستحقه جوهرك. استعدوا، رحلة التحرر تبدأ الآن. الفصل الأول: رحلة في غرف التحكم بين منطق القشرة وجموح اللوزة. تخيل لو أن دماغك عبارة عن قصر عظيم تسكنه غرفتان للتحكم في مشاعرك. الغرفة الأولى هي القشرة المخية، وهي المركز المتطور الذكي والمنطقي الذي يحلل المعلومات. أما الغرفة الثانية فهي اللوزة الدماغية، وهي المركز القديم الغريزي والمسؤول عن البقاء. القلق الذي تشعر به ليس خللاً فيك، بل هو نتيجة صراع أو سوء تفاهم بين هاتين الغرفتين. في هذا الفصل سنقوم برحلة استكشافية داخل جمجمتك لنفهم لماذا يفشل المنطق أحياناً في إيقاف نوبة القلق. اللوزة الدماغية The amygdala هي حبة صغيرة جداً، لكن سلطتها هائلة. هي حارس البوابة الذي لا ينام. وظيفتها الوحيدة هي مراقبة أي خطر يهدد حياتك. إذا رأت اللوزة شيئاً تعتبره خطراً، فإنها تطلق جرس الإنذار فوراً، وترسل هرمونات التوتر مثل الأدرينالين والكورتيزول إلى جسدك. في ثوان يتسارع قلبك، وتجف أنفاسك، وتتعرق يداك. هذه هي استجابة الكر أو الفر. المشكلة الكبرى أن اللوزة أمية. هي لا تفهم اللغة، ولا تقرأ الكتب، ولا تقتنع بالمنطق. عندما تخبرها يا لوزة لا داعي للقلق، هذا مجرد امتحان أو اجتماع عمل، فهي لا تسمعك. هي ترى فقط الصور، الروائح والمشاعر. بالنسبة لها، خوفك من التحدث أمام الجمهور هو نفسه خوفك من مواجهة أسد جائع في غابة مظلمة. هي لا تفرق بين الخطر الحقيقي والخطر الوهمي. في المقابل لدينا القشرة المخية The Cerebral Cortex. هذا هو الجزء الذي يفكر، يتخيل ويخطط. القشرة هي التي تخلق القلق من خلال ماذا لو؟ ماذا لو فشلت؟ ماذا لو رفضوني؟ ماذا لو وقع حادث؟ هنا يكمن الفخ. القشرة تبدأ بصناعة السيناريوهات المظلمة، واللوزة ببساطتها تصدق هذه السيناريوهات وتطلق الإنذار. لماذا من المهم أن نعرف هذا؟ لأن معظمنا يحاول علاج القلق بالتفكير، أي أننا نستخدم القشرة المخية لتهدئة اللوزة. لكن الكتاب يخبرنا بوضوح: إذا كان القلق نابعاً من اللوزة، فإن كل منطق العالم لن ينفعك. اللوزة تحتاج إلى لغة أخرى لتطمئن، لغة سنكتشفها معاً في الفصول القادمة. أريدك أن تنظر إلى دماغك الآن كفريق عمل غير متجانس. القشرة هي المدير المثقف الذي يحلل الأمور، واللوزة هي رجل الأمن الشجاع، لكنه متهور جداً ويخاف من ظله. عندما يفشل المدير في إقناع رجل الأمن بأن المكان آمن، يبدأ التوتر الحقيقي. إن فهمك لهذه الآلية هو الخطوة الأولى للتحرر. أنت لست مريضاً، بل لديك نظام إنذار شديد الحساسية يحتاج إلى إعادة معايرة. القلق ليس عدوك، بل هو صديق مخلص
لكنه يبالغ في حمايتك بطريقة خاطئة. تذكر دائما، اللوزة الدماغية تتعلم من التجربة وليس من الكلمات. هي تراقب تصرفاتك، فإذا هربت من موقف معين ستسجل اللوزة في ذاكرتها: هذا الموقف خطر، المرة القادمة سأطلق إنذاراً أقوى. وهكذا نقع في سجن القلق المتزايد. ولكن ماذا لو أخبرتك أن هناك طريقة لتجاوز سلطة اللوزة؟ ماذا لو علمت أن أفكارك الخاصة هي التي تعطي الوقود لهذا الإنذار دون أن تشعر؟ في الفصل القادم سننتقل من بيولوجيا الدماغ إلى هندسة الأفكار. سنغوص في أعماق القشرة المخية لنكتشف كيف نحول ماذا لو المرعبة إلى أداة للسكينة. سنعرف كيف نصطاد الأفكار التي تشعل الحرائق في عقولنا قبل أن تصل إلى اللوزة وتدمر يومنا. هل أنت مستعد لتكتشف كيف يصنع عقلك أشباحاً؟ نلتقي في الفصل الثاني، مسار القشرة، عندما يصنع عقلك أشباحاً. الفصل الثاني، مسار القشرة، عندما يصنع عقلك أشباحاً. في الفصل الأول عرفنا أن لدينا حارس أمن متهوراً يسمى اللوزة الدماغية، لكن اليوم سننتقل إلى غرفة المخططين، إلى القشرة المخية. إذا كانت اللوزة هي التي تطلق صرخة الإنذار، فإن القشرة هي التي تكتب سيناريو الرعب الذي يستدعي هذه الصرخة. هل سبق لك أن جلست في هدوء وفجأة هاجمتك فكرة: ماذا لو فقدت عملي؟ أو ماذا لو قالوا عني كذا؟ في تلك اللحظة لا يوجد خطر حقيقي حولك، أنت جالس في غرفتك، لكن جسدك يبدأ بالارتجاف وكأن الكارثة وقعت بالفعل. ما حدث هنا هو أن القشرة المخية قامت بإنتاج فيلم سينمائي مخيف، واللوزة الدماغية صدقت هذا الفيلم وأطلقت الهرمونات. هذا هو قلق مسار القشرة. إنه القلق الذي نصنعه بأيدينا من خلال 3 أسلحة فتاكة يستخدمها عقلنا ضدنا: التوقع، التضخيم، والاشترار. أولاً، فخ ماذا لو. التوقع. القشرة المخية متفوقة في التنبؤ بالمستقبل، لكن عندما يصيبها القلق تصبح آلة لإنتاج الكوارث. تبدأ في رسم أسوأ السيناريوهات الممكنة. المشكلة أن عقلك لا يفرق بين التفكير في الخطر وبين وقوع الخطر. بالنسبة للدماغ، التفكير في الفشل يفرز نفس كيمياء الفشل الحقيقي. ثانياً، تضخيم الأمور magnification. هنا تقوم القشرة بأخذ مشكلة صغيرة وتحويلها إلى نهاية العالم. تأخر أحدهم في الرد على رسالتك، القشرة تقول لك إنه يتجاهلك، لقد انتهت علاقتكما. خطأ بسيط في العمل، القشرة تهمس سوف تطرد وتصبح مشردا. هذا التضخيم هو الوقود الذي يجعل اللوزة في حالة استنفار دائم. ثالثاً، الاشترار rumination، وهو تكرار نفس الفكرة السلبية لمئات المرات. مثل الأسطوانة المشروخة، يعيد عقلك عرض مواقف من الماضي أو مخاوف من المستقبل، مما يستنزف طاقتك النفسية تماماً. لكن الخبر السعيد هو أنك بما أنك تعلمت كيف تقلق عبر القشرة، يمكنك إعادة تعليمها الهدوء. الكتاب يعطينا تقنية مذهلة تسمى إعادة الصياغة المعرفية. بدلاً من أن تكون ضحية لأفكارك، تصبح المراقب لها. عندما تأتيك فكرة ماذا لو فشلت، قل لنفسك فوراً: هذه مجرد فكرة أنتجتها قشرة المخية وليست حقيقة واقعة. تذكر دائماً، الأفكار ليست حقائق، هي مجرد نبضات كهربائية في دماغك. عندما تبدأ في التشكيك في صحة أفكارك القلقة، أنت تضعف الرابط بين القشرة واللوزة، وتبدأ في استعادة السيطرة على القصر العظيم، عقلك. القشرة تحب الأدلة، لذا في المرة القادمة التي يهاجمك فيها القلق، اسأل نفسك:
ما هو الدليل الواقعي على أن هذا السيناريو سيحدث؟ ستكتشف أن 90% من مخاوفك هي محض خيال لم يحدث ولن يحدث أبداً. نحن الآن تعلمنا كيف نهدئ المخطط، القشرة، لكن ماذا عن الحارس، اللوزة؟ ماذا لو كان القلق ينبع من ذكريات قديمة مخزنة في أعماقنا؟ أشياء لا نتذكرها بعقلنا الواعي، ولكن أجسادنا تتفاعل معها. ماذا لو كانت اللوزة تعمل خارج نطاق السيطرة تماماً؟ في الفصل القادم سنغوص في المنطقة المظلمة والمثيرة في آن واحد. سنكتشف كيف تخزن اللوزة الذكريات العاطفية، وكيف تطلق إنذارات كاذبة بناء على أشياء حدثت لنا منذ سنوات طويلة دون أن ندرك. هل أنت مستعد لمواجهة ذكرياتك المخبأة؟ نلتقي في الفصل الثالث: مسار اللوزة، الإنذار الكاذب. الفصل الثالث: مسار اللوزة، الإنذار الكاذب والذكريات المخبأة. بعد أن تجولنا في أروقة القشرة المخية وعرفنا كيف تصنع الأفكار القلق، حان الوقت الآن لنهبط إلى السرداب، إلى المنطقة الأكثر غموضاً وقوة في دماغك، اللوزة الدماغية. في هذا المسار لا توجد كلمات، ولا توجد منطق، ولا توجد صور واضحة. هنا يسكن القلق الخام. هل حدث لك يوماً أن دخلت مكاناً ما وفجأة شعرت بانقباض في صدرك أو رغبة في الهروب دون أن تعرف السبب؟ عقلك المنطقي، القشرة، يقول لك كل شيء بخير، لكن جسدك يصرخ أنا في خطر. هذا هو قلق مسار اللوزة. اللوزة لا تنتظر أفكارك لتقلق، بل هي تمتلك نظام ذاكرة خاصاً بها يسمى الذاكرة العاطفية. هي تخزن المشاعر المرتبطة بالمواقف وليس تفاصيل الموقف نفسه. تخيل أنك في طفولتك تعرضت لموقف محرج في غرفة لون طلاؤها أزرق. قد تنسى الموقف تماماً بمرور السنين، لكن لوزتك الدماغية لم تنسى. اليوم بعد 20 عاماً، عندما تدخل مكتباً طلاؤه أزرق، قد تشعر فجأة بتوتر مجهول. عقلك الواعي لا يربط بين اللون والماضي، لكن اللوزة فعلت ذلك في أجزاء من الثانية وأطلقت الإنذار. هذا ما يسميه الكتاب الإنذار الكاذب. اللوزة تعمل بمبدأ الأمان أولاً والتفكير لاحقاً. هي تفضل أن تطلق 1000 إنذار كاذب على أن تفوت خطراً حقيقياً واحداً. ولأنها مرتبطة مباشرة بالجهاز العصبي، فهي تتجاوز المدير، القشرة، وتسيطر على الجسد فوراً. المشكلة الكبرى في مسار اللوزة هي أنها لا تتعلم بالنقاش. يمكنك أن تقرأ 100 كتاب عن الهدوء، لكن لوزتك لن تتأثر. هي تتعلم فقط من خلال الارتباط. إذا ارتبط الزحام بالفزع في ذاكرتها، فستظل تفزع في كل زحام حتى تعلمها بطريقة عملية أن الزحام آمن. اللوزة تعيش في الحاضر الدائم. هي لا تعرف أن ذلك الموقف المحرج انتهى منذ سنوات. بالنسبة لها، الخطر لا يزال موجوداً ما دام المحفز موجوداً. وهذا هو السبب في أن الكثير من مخاوفنا تبدو غير عقلانية، لأنها ببساطة نابعة من جزء غير عقلاني في دماغنا. لكن لا تفقد الأمل. رغم أن اللوزة قوية وعنيدة، إلا أن لها نقطة ضعف. هي يمكن ترويضها، ولكن بلغة تفهمها. إذا كانت القشرة تفهم الكلمات، فإن اللوزة لا تفهم إلا التجربة والجسد. أنت لست مضطراً لتبقى أسيراً لإنذارات لوزتك الكاذبة. يمكنك أن تعلمها أن العالم ليس بهذا السوء، وأن ذكريات الماضي لم تعد تملك سلطة عليك اليوم. ولكن كيف نتحدث مع جزء من الدماغ لا يسمع الكلام؟ كيف نهدئ هذا الحارس الهائج عندما يبدأ جسدنا بالارتجاف وتتصارع نبضات قلوبنا؟ في الفصل القادم سنكشف عن اللغة السرية
التي تفهمها اللوزة. سننتقل من التفسير إلى التنفيذ، ونعرف كيف نستخدم أجسادنا لكسر قيود القلق في لحظات القوة. استعد، لأننا على وشك تعلم فنون الترويض. نلتقي في الفصل الرابع: ترويض اللوزة، لغة الجسد والهدوء القصري. الفصل الرابع: ترويض اللوزة، لغة الجسد والهدوء القصري. لقد وصلنا الآن إلى أهم محطة في رحلتنا. عرفنا أن اللوزة الدماغية أمية، لا تفهم الكلام، وعرفنا أنها تعمل خارج سلطة المنطق. السؤال الآن: إذا كان الكلام لا ينفع معها، فكيف نوقفها عندما تبدأ بإرسال موجات الذعر إلى أجسادنا؟ السر يكمن في قاعدة ذهبية يذكرها الكتاب: لا يمكنك أن تشعر بالقلق في جسد مسترخٍ. اللوزة تراقب جسدك باستمرار. إذا كانت عضلاتك مشدودة وأنفاسك سريعة وقلبك يخفق، فهي تستنتج أن هناك خطراً وتستمر في إرسال الكورتيزول. لكن إذا استطعت إجبار جسدك على الاسترخاء، فأنت ترسل رسالة عكسية للوزة تقول لها: انظري، الجسد هادئ، إذن لا يوجد خطر. في هذه اللحظة تضطر اللوزة للتراجع وإيقاف الإنذار. هذا ما نسميه الهدوء القصري، وإليك كيف تطبقه عبر لغتين تفهمهما اللوزة بوضوح. اللغة الأولى: سلاح التنفس. The power of breath. التنفس هو الوظيفة الوحيدة في جسدك التي تعمل تلقائياً تحت سلطة اللوزة، ويمكنك التحكم فيها إرادياً تحت سلطة القشرة. عندما تأخذ أنفاساً بطنية عميقة diaphragmatic breathing، أنت تحفز العصب الحائر الذي يرسل إشارة فورية للدماغ لإيقاف استجابة الضغط. جرب الآن: شهيق من الأنف ل4 ثوان، احبس النفس ل2 ثانية، ثم زفير طويل وهادئ من الفم ل6 ثوان. هذا الزفير الطويل هو زر الإيقاف للقلق. اللغة الثانية: الاسترخاء العضلي المتدرج. القلق والشد العضلي وجهان لعملة واحدة. اللوزة تشد عضلاتك لتهيئك للهرب. عندما تقوم بتمرين الاسترخاء العضلي، شد كل عضلة بقوة ل5 ثوان، ثم إرخاؤها فجأة، أنت تفرغ الشحنة الكهربائية التي أطلقتها اللوزة. بمجرد أن ترتخي العضلات، تجد اللوزة نفسها مضطرة لخفض مستوى القلق. لكن الترويض لا يتوقف عند الجسد فقط، بل يمتد لسلوك المواجهة. اللوزة تتعلم من خلال النتائج. إذا كنت تخاف من التحدث أمام الجمهور وهربت، اللوزة ستقول: لقد نجونا لأننا هربنا، سأزيد القلق المرة القادمة لأجبره على الهرب مجددا. لكن إذا واجهت الموقف وبقيت فيه رغم القلق، اللوزة ستبدأ في فهم أن هذا الموقف ليس مميتا. هذا يسمى التعرض ومنع الاستجابة. أنت الآن تملك ريموت كنترول لجهازك العصبي. لم تعد ضحية لردود أفعال لوزتك، بل أصبحت المروض الذي يعرف متى يشد الحبل ومتى يرخيه. تذكر، الترويض يحتاج إلى تكرار. اللوزة لا تتعلم من المرة الأولى، بل تحتاج لأن تراك تطبق هذه التمارين مراراً وتكراراً حتى تصبح السكينة هي حالتها الافتراضية. ولكن هناك عدو خفي قد يفسد كل ما تعلمناه. عدو يسكن في عاداتنا اليومية، في الساعات التي ننامها، وفيما نأكله ونشربه. أحياناً نحن نسمم دماغنا بمواد تجعل اللوزة متهالخة وحساسة جداً لأي ريح. في الفصل القادم سنكتشف الوقود الذي يحتاجه دماغك ليبقى هادئاً. سنتحدث عن أسلحة سرية لا تخطر على البال، يمكنها أن تجعل دماغك حصناً منيعاً ضد القلق قبل أن يبدأ أصلاً. هل أنت مستعد لترميم حصونك؟ نلتقي في الفصل الخامس: النوم والتمارين، أسلحة الدماغ السرية. الفصل الخامس: النوم والتمارين، أسلحة الدماغ السرية. في الفصول السابقة
تعلمنا كيف نهدئ غرف التحكم في دماغنا، لكن اليوم سننتقل إلى البنية التحتية. تخيل أن دماغك هو محرك سيارة. يمكنك أن تكون أمهر سائق في العالم، لكن إذا كان المحرك يفتقر للزيت أو الوقود الجيد فلن تسير بعيداً. في هذا الفصل يكشف لنا الكتاب عن حقائق علمية مذهلة حول كيف يمكن لنمط حياتنا أن يجعل اللوزة الدماغية متهيجة وحساسة أو يجعلها هادئة وصامدة. أولاً، النوم، المرمم الأكبر للدماغ. هل لاحظت أنك في الأيام التي لا تنام فيها جيداً تصبح أكثر توتراً وسريع الغضب؟ العلم يفسر لنا ذلك بوضوح. عندما نحرم من النوم تضعف الروابط بين القشرة المخية، المركز العقلاني، واللوزة الدماغية. بدون نوم كاف تفقد القشرة قدرتها على كبح جماح اللوزة، فتصبح الأخيرة هي المسيطرة، وتتحول لأي موقف بسيط إلى كارثة عظمى. النوم ليس رفاهية، بل هو العملية التي يقوم فيها دماغك بتنظيف السموم الكيميائية وإعادة توازن الناقلات العصبية. النوم الجيد هو بمثابة سترة واقية تحمي لوزتك من الانفجار عند أول ضغط. ثانياً، التمرين البدني، حارق الكورتيزول. عندما تشعر بالقلق يمتلئ جسدك بهرمونات الكر والفر مثل الأدرينالين والكورتيزول. هذه الهرمونات صممت لكي تستخدم في الحركة، الهرب من أسد مثلا. لكن في عصرنا الحالي نحن نقلق ونحن جالسون على مكاتبنا، فتبقى هذه الهرمونات حبيسة في أجسادنا، مما يسبب شعورا دائما بالضيق والتوتر. التمارين الرياضية حتى لو كانت مشيا سريعا لمدة 20 دقيقة هي الطريقة البيولوجية لحرق هذه الهرمونات الزائدة. الرياضة ترسل رسالة للدماغ بأن المعركة قد انتهت، مما يسمح للجهاز العصبي بالعودة لحالة الاسترخاء. ثالثاً، ما وراء الكافيين والسكر. يضعنا الكتاب أمام مواجهة صريحة مع عاداتنا الغذائية. الكافيين على سبيل المثال هو محفز مباشر للوزة الدماغية. بالنسبة لشخص يعاني من قلق مزمن، الكافيين يشبه صب البنزين على النار، فهو يرفع نبضات القلب ويحاكي أعراض القلق، مما يخدع اللوزة ويجعلها تطلق إنذاراً كاذباً. أنت الآن تدرك أن السيطرة على القلق تبدأ من الفراش والمطبخ والحذاء الرياضي. إن اهتمامك بجسدك هو أسمى أنواع حب الذات، وهو الخط الدفاعي الأول الذي يجعل تمارين التنفس والمنطق تعمل بكفاءة مضاعفة. لقد جمعنا الآن كل قطع الأحجية، فهمنا البيولوجيا، روضنا الأفكار، تحكمنا في الجسد، ورممنا البنية التحتية. لكن كيف نجمع كل هذا في خطة واحدة؟ كيف نحول هذه المعلومات إلى درع نرتديه كل صباح ليحمينا من تقلبات الحياة؟ في الفصل الأخير سنضع لمسة الختام. سنرسم معاً خريطة العمل اليومية التي ستحولك من شخص يصارع القلق إلى شخص يدير هدوءه باحترافية. هل أنت مستعد للخطوة الأخيرة نحو التحرر؟ نلتقي في الفصل السادس والأخير، خطة العمل، كيف تبدأ في إعادة التوصيل اليوم؟ الفصل السادس، خطة العمل، كيف تبدأ في إعادة التوصيل اليوم؟ لقد وصلنا إلى ختام رحلتنا داخل أعماق الدماغ، ولكنها في الحقيقة بداية حياتك الجديدة. لقد عرفنا أن القلق ليس قدراً محتوماً، بل هو مجرد توصيلات كهربائية قديمة في دماغك، واليوم أنت تملك الأدوات لفك هذه التوصيلات وإعادة بنائها من جديد. إعادة توصيل الدماغ لا تحدث بمعجزة مفاجئة، بل تحدث بالتكرار الصبور. الدماغ مرن، نيوروبلاستيسيتي، وهو يتشكل بناء على ما تفعله كل يوم، وإليك
خريطة الجوهر التي تلخص لك كل ما تعلمناه في خطوات عملية تبدأ بها الآن. أولاً، حدد المصدر. في المرة القادمة التي تشعر فيها بالقلق، اسأل نفسك: هل هذا قلق قشرة، أفكار وسيناريوهات، أم قلق لوزة، شعور جسدي مفاجئ؟ مجرد تسمية القلق وإدراك مصدره يقلل من قوته بنسبة 50%. ثانياً، خاطب كل جزء بلغته. إذا كان القلق من القشرة، استخدم إعادة الصياغة. قل لنفسك: عقلي يصنع فيلماً مرعباً الآن، أنا لست مضطراً لتصديقه. إذا كان القلق من اللوزة، توقف عن الكلام والتحليل واذهب فوراً للغة الجسد. تنفس ببطء، أرخي عضلاتك، أو قم بتمارين رياضية سريعة. ثالثاً، لا تهرب، بل علم لوزتك. أكبر هدية تقدمها للقلق هي الهروب. كلما واجهت الموقف الذي تخافه مع استخدام تقنيات التنفس، أنت ترسل رسالة مشفرة للوزة تقول: انظري، نحن في قلب الموقف ولم نمت. هذه هي الطريقة الوحيدة لكسر ارتباط الخوف في دماغك. رابعاً، قدس روتينك الدفاعي. اجعل النوم الكافي وتقليل الكافيين والحركة البدنية جزءاً من هويتك الجديدة. أنت لا تفعل هذا لتكون رياضياً، بل لتجعل دماغك بيئة غير صالحة لنمو القلق. تذكر دائماً أن التغيير يحتاج إلى وقت. قد تفشل في المرة الأولى، وقد تهاجمك اللوزة بضراوة في المرة الثانية، لكن في كل مرة تعود فيها للتنفس أو لتحدي أفكارك، أنت تضع لبنة في بناء دماغك الهادئ. الرسالة الختامية: أنت لست مجرد ضحية لكيمياء دماغك، أنت المصمم الذي يمكنه إعادة رسم هذه الخرائط. الهدوء الذي تبحث عنه ليس في غياب المشاكل، بل في قدرتك على إدارة العاصفة داخل رأسك. ابدأ اليوم، ولو بخطوة واحدة، ولو بنفس واحد عميق، فكل مسافة 1000 ميل تبدأ بإدراكك أنك تملك الخيار. صباح الهدوء لقلبك والسكينة لجوهرك. كان هذا جوهر كتاب إعادة توصيل الدماغ. أتمنى أن تكون هذه الرحلة هي شرارة التغيير التي كنت تنتظرها.